أنا مسلم، هل تعرفون المسلما؟ أنا نور هذا الكون إن هو أظلما. أنا مسلم، هل تعرفون المسلما؟ أنا نور هذا الكون إن هو أظلما. أنا في الخليقة ري من يشكو الظما. أنا في الخليقة ري من يشكو الظما. وإذا دعا الداعي أنا حامي الحمى. وإذا دعا الداعي أنا حامي الحمى. أنا إن سألت القوم عني من أنا مؤمن سأعيش دوما مؤمن.